ما تقولي انك عايزه تلبسي بنطلون احمر كل الناس بتتخض وبتتفاجئ من اللون، لان هي مش بتبقى عارفه تلبسه ازاي. بس احنا هنا هنقولك ازاي تقدري تلبسيه بطريقه شيك ومختلفه. ارت ستوديو هيسهلها عليكي. اول حاجه تقدري تلبسي تي شيرت او بلوزه ابيض او اسود علشان تهدي من جراءه اللون الاحمر، ولو انت عايزه تضيفي الوان تانية تقدري تلبسي البيج او الرمادي. لما تيجي بقى تختاري الاكسسوارز بتاعتك يا ريت تكون بسيطه خالص وسيمبل، زي عقد صغير او حلق صغير علشان اللوك بتاعك ما يبقاش زحمه. اما بقى لما تيجي تلبسي بلوزه ساده شتوي فتقدري تضيفي عليه سكارف او شال عليه نقشات خفيفه. تالت حاجه وانت بتختاري الشوز بتاعتك يا ريت تكون الوان محايده زي الابيض او الاسود او البيج. اما بقى لو انت خارجه لسهره او مناسبات فتقدري تلبسي شوز لونها جولد او سيلفر بتبقى مناسبه جدا على البنطلون الاحمر. تقدري كمان تمسكي شنطه ابيض او بيج بتبقى اختيار موفق جدا ليكي. ولو انت عايزه تضيفي لمسه مختلفه تقدري تضيفي شنطه بلون مختلف بس تكون لايقه على اللون الاحمر. اخر حاجه معانا ممكن تنسقي عليه بليزر طويل او كروب بليزر لو انت هتحضري بيه مناسبه رسميه، ولو انت محجبه البسي طرحه ابيض او نود.